حقوقنا ولا نطالبوا بهم. Et c'est la sixième édition، وخيرنا انه هذه المرة نبدلوا شويه، نتعلموا ونستفادوا اكثر، واليوم راح يكون ال bootcamp. Salut. كونول هاني داروا لنا بوفي عالمي. سلام بيوتانيس، واش راكم؟ شوفوا لي ال stand تاع بيوتانيس، sponsor، super bon. Et les produits تاع هضرت لكم عليها شحال من خطره، تاعها voilà. انا الكيمياء. Voilà. زين حدير vitamine C. Voilà. On va venir mélanger. Voilà. C'est bon. Voilà. عاودوا لي ما هكذا تفيقوا باللي vitamine C كاينه في داك ال produit، صح ولا ما كاينش؟ I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind. Beauty اليوم وري لهم ال outfit. Be brave, you can do it. أنا عماد حدوة تاع مماطلة. أنا هنا c'est bon نرقد غير ما ديرونجيونيش. أنا وزاي، أنا وميرو. ميرو شنو؟ نحي صباطك، سمعتي؟ نحي صباطي، حسبت روحك في الدار. ميرو you like it؟ أو معنا مماطلة en personne. هاو مماطلة، مماطلة و Club Voyage. رانا تستيو في المنتوج، كان نركزوا على مماطله ونفهم. والله غير مماطله. نحي صباط حسك في الدار. درنا ورقة باش كتبوا فيه كامل اللي جاو اليوم. يعطيكم الصحة. دوك انا حنكتب le mot تاعي، دوك نلقاهم كاع. ميرو شوش كتب؟ ميرو كتب A B C D. حتى زاد المرأة شنو هي الأساس؟ المرأة الحياة. كل عام أميرة، أنا فخورة بك، ربي يوفقك في عملك، في عملك وحياة أبوك عبد الحفيظ بابا. يا sponsor آسيا، يعطيك الصحة، دعمك للنساء لازم وزنا. T'es une femme اللي بديتي de zéro، je suis très fière de toi. لازم تحاربوا justement، يسقسوني كيفاش واش درتي tout، لازم يقولوا لي سرقوا لي les idées، كل وحده واش تقول لي، نقول لهم même contraire، même وحده تسرق لك idée ولا دير كيما انت toujours ديري كثر، لازم الحرب تكوني محاربة. هذا merci merci برك حرب انيقه كيما انت، انا اختك. شكرا جزيلا، merci beaucoup. Oui. نهضروا على l'innovation. L'innovation جديدة. Et Jazia elle a innové, donc elle a ramené des extensions. Voilà. Les extensions هادوما c'est des extensions de شوفي très bonne qualité. انا اللي عجبني c'est que شوفوا بالشعره. بالشعره كيما اللي دايرة. كيما اللي دايرة ما تبانش، تقدروا تشوفوا تشوفوا ديروا واش تحبوا ما يبانش. لقيتي شعرك شوفوا لمية كيما حبيتي، ما كاينش عفسه. كيما voilà كيما حبيت. ميرسي جازيا. Voilà، وكان حلمي نحلق نلحق ال fournisseur تاع منير ولحقته. C'était ça. راهي هنا ماهيش هنا. ماهيش هنايا، ما جبتهاش معايا. هاي موراك. Oui. Donc الشعر هذا كي لحقت من يشريه le leader تاع la coloration، كي لحقت تما كان هذا هو le rêve تاعي، نجيب هاد la qualité تاع les extensions. ما هو انجح يا رب. ان شاء الله. Merci ma chérie. سقمتوا خلاص. نخمم ونقرا في هذاك السؤال وناخذ 5 دقائق باش نجاوب. واش حاب يقول؟ Ça veut dire mesdames, aujourd'hui le marketing c'est beaucoup. Beaucoup de questions. على بالي chacune d'entre vous Heaven, when I held you again, how could we ever? Come with me underneath the sunset, where we can fly away. Les filles, les dames كاع اللي كانوا حاضرين اليوم، نتمنى لكم كل التوفيق في حياتكم. Voilà, directement عند fournisseur ديالها، اما كل وحده باش توري لك وين جاي، وين تشري، قلنا ما نجيبش منها، نجيبو من الخارج. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I. هادي تاع ماني الله يرحمها، جبناها. En tout cas, it was magical, magical. اللي كتبوا هنا، ميرسي كاع les messages شابين كامل. I love you so much. آه. Je t'aime أميرة. J'adore، أنت ناجحة. I love myself. I choose myself. I choose myself. كمعرفة.